أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا سيما عند ربهم ربنا يبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.